السيد الرئيس، السيدات والسادة، السلام عليكم. أنا محمد دومير، وأضع بين أيديكم اليوم بعض الحقائق والوثائق التاريخية التي تؤكد الحقيقة الغائبة عن أذهان البعض رغم وضوحها. فالأرض الصحراوية لم تكن يوما مغربية، والشعب الصحراوي لم يكن يوما مغربيا. ودعونا نرجع إلى العام 1956. لم يوقع وزير الخارجية المغربي أحمد بن الفراج نيابة على الملك محمد الخامس آنذاك معاهدة 28 ماي التي تعترف بحدود المغرب دون أي اعتراض أو تحفظ. أين الدبلوماسية المغربية فيما يخص الالتزام بالعهود؟ ونوسع دائرة التحقيق التاريخي ونطرح السؤال نفسه، نطرح هذه المرة على هيئة الأمم المتحدة وعلى كل الدول الحاضرة. هل بلغكم أي اعتراض مغربي أو تحفظ عن حدوده أو مطالبة بالصحراء حين نال استقلاله وانخرط في المجتمع الدولي في 56، أم أنها فكرة بانت له بين عشية وضحاها؟ السيدات والسادة، الوثائق التاريخية تشهد على استقلالية الصحراء الغربية عن المغرب بكل وضوح. فمعاهدات ورسائل سلاطين مراكش، وهي متاحة لكم جميعا، تحمل بصريح العبارة أن البلاد الواقعة جنوب وادي نون مستقلة تماما عن المغرب. وقد تكرر هذا الخطاب ليس لسنوات بل لقرون. أموري، أحسنت أيها البطل، ها أنت تثبت أنك الأذكى. خسرت رجلا عظيما عندما استقلت من قسم الشرطة. لن أتخلى عنك أبدا. أمرك سيدي. السلام عليكم، أنا محمد دومير. غربي، مش تردوا على هذه المنظمات، وش تقولوا لهم؟ دعونا نعيش وجعنا بأنفسنا، دعونا نعيش وجعنا بمساعدة إخواننا. يا خويا قول لنا شكون هما إخوانك وانا نجيب لك رايهم في الموضوع. سمي لي شكون هما إخوانك ولا مناصريك في هذا. إنها تحمل مفتاح اللغز. هاي معترفة بالصحراء الغربية في خريطتها للعالم السياسي. قول محمد السادس يشوفها بالنظارة اللي حكى عليها. الأمريكان هاوليك الموقع الرسمي للCIA الأمريكية. هاي خريطة بلادك تحدها جنوبا الصحراء الغربية. إسبانيا هاي خريطة المغرب في نظر الإسبان. نزيدوا المحيط الإقليمي في نظر الحكومة المالية. واش نزيدك؟ بقية الدول العربية زعما هما اللي راح ينصروكم. هاي خريطة المغرب في نظر الحكومة الليبية، وفي نظر الحكومة المصرية والإماراتية اللي طبعتوا معاها للكيان على أساس مصلحة مشتركة. وهاي صورة إماراتية ثانية من موقع رسمي حكومي. وهاي خريطة بلادك في الكتاب المدرسي العماني كما نشرته وزارة التربية العمانية. وهذه خريطة العالم في نظر القطريين، ونفس الشيء في البحرين. الصومال قال لك أنا خاطيني. الأردن قال لك من انظر إلى اللون الذي وضعته شيزو. الأردن قال لك من شهد شهادة زور. جنوب افريقيا قالت لك خاطيني البوليتيك الامبريالي. السنغال قال لك شوف غيري. اثيوبيا اللي تحالفتوا معاها ضد مصر مؤخرا قالت لك نتحالفوا بصح الشعب الصحراوي ماهوش مروكي. واش نزيدوا؟ بوركينا فاسو، بوتسوانا، ولا نخرجوا من افريقيا؟ هاي نروحوا لآسيا، ترى نروحوا للصين. الصين قال لك مش من هنا. اليابان، الهند كاتبها بالبند العريض. نرجعوا لأوروبا، هاي خريطتكم في الموقع الرسمي للحكومة البريطانية. وألمانيا كيف كيف، وتركيا نفس الشيء، وإيطاليا قالت أنا مع المجتمع الدولي، وسويسرا الرسمية أيضا تعتبركم محتلين للصحراء. وهذه السعودية خلتها الأخرى، طابعت الخريطة بحدها مع الصحراء الغربية في عملتها، واللي هي العملة نفسها اللي تحكموها على السعوديين لما يجوكم للسياحة. نعم طبعا. بل الطامة الكبرى أنه حتى في المؤسسات الرسمية والدستورية في المروك اضطروا أنهم يستخدموا أقلام التلوين باه يتحصلوا على الخريطة اللي ترضيهم. انظر إلى اللون الذي وضعته شيزو. هذا ملف لقيته في وزارة السكن والتهيئة العمرانية للمملكة المغربية. في الصفحة الثانية ليه تلقى خريطة المروك بأقلام التلوين حرفيا. حتى وسدان صهارى مازال نصها يبان، لكن اللي دار تقرير يهمه برك أنه ما يشوفش اسم الصحراء الغربية وما يشوفش الخط الفاصل ولو بالكذب على النفس وأقلام التلوين. وهذا اللي يفسر حالة الصدمة تاع العظام اللي بدينا بها. سامحوني في الأخير كان طولت عليكم، ونتمنى يكون في هذا البحث إضافة لمعلوماتكم الثقافية. يحدثكم شاب جاءكم من الجزائر من قلعة الثوار وقبلة الأحرار. أحمل بين يدي ترسانة من القرارات والتوصيات
والآراء الاستشارية التي وضعت أركانها وحددت مضامينها تحت قبة بيت الإنسانية هذا منذ ما يزيد عن 5 عقود من الزمن، والتي تؤسس كلها قانونا لحق الشعب الصحراوي في تقرير مصيره الغير القابل للتصرف ولا للتقادم. شعب كافح وناضل منذ ستينيات القرن المنصرم لينال استقلاله من المحتل الإسباني، ليجد نفسه فجأة أمام احتلال مغربي يدعي فيه هذا الأخير بسيادة مزعومة على أراضي دولة قائمة بجميع عناصرها وأركانها. الحضور الكريم،